السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندنا واحد الحصة تكون ربما مفيدة بزاف ان شاء الله الرحمن الرحيم. عندنا الماكينة هذه كتسلم للتحت، هيا درتها غسال كسادسة كتسلم للتحت، قلبت البومبا مزيانة، قلبت زعما جميع الجوانب مزيان. بقات لي حاجة وحدة هي نقلب هاد الجلدة هادي ربما تكون مثقوبة وبقي يخرج لي ضروري. أول حاجة نديرو غنحيدو باش نقلب جميع العنصر الآن في مرحلة نحيد واحد السلك اللبس يكون فيه كرو وفيس، خصك تشتغل مزيان باش تحيد. هاد الماركة هادي قديمة واخا هكاك تبارك الله مازال حارة. السلك كنشدها، الجلدة هادي ديجا كانت مثقوبة، ها هي ديري لا بياسة، هذا هو الديفو ديالها دابا. بالنسبه لهذا الماتيريال دابا اللي كيكون دابا مثلا بحال هاد الجلده هادي ربما ما تقدرش تلقاها كاع في جديد. بالنسبه لهاد الماركه هادي شنو سميتها ديست، ربما ما تلقاهاش كاع في الجديد كاع، لان هاد الماركه هادي قديمه بزاف. سوا عندك تمشي تلقى شي في البون اوكازيون في الخرده تقلب ماركه تلقى شي وحده تكون بحالها النيس، ضروري ما خصهاش تكون مختلفه عليها، تكون بحالها. وان شاء الله غنمشيو نحاولو نشوفو شنو مربنا نصادفو شي وحده بحال هادي باش نركبو هادي وسنعود اليكم ان شاء الله الرحمن الرحيم.